ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده فيديو جديد. قبل ما نبدأ الفيديو تعالوا نصلي على الرسول. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. النهارده فيديو آه حلو كده ظريف. أول حاجة أنا عايزة أروق النهارده المطبخ. طالما احنا غسلنا المواعين، أنا بالنسبة لي طالما غسلت المواعين في المطبخ يبقى بالنسبة لي كده خلاص المطبخ نضيف. وطالما المواعين نظيفة يبقى آه، حياتي متفل و14 كده زي ما بيقولوا. انا عقدة حياتي المواعين. ما بحبش المواعين تبقى مش نظيفة. ما بحبش اسيب مواعين وسخة. لو حصل حاجة وسبت مواعين مثلا شوية على شوية، بحس ان انا مش عايزة اغسلهم ونفسي مقفولة منهم جدا. انا بحب اغسل مواعين جدا، بس لو هغسلهم اول باول، يعني مثلا اللي يتوسخ اغسله اللي يتوسخ اغسله. لكن اكون مواعين على مواعين ده اللي هو بيخليني انا مش طايقه نفسي. تمام. المهم النهارده احنا رايحين مشوار. تمام. النهارده انا رايحه عند امي، فقبل ما اروح عند امي طبعا او في اي مكان عامه لازم الواحد يعمل اللي وراه، يروق يسيب بيته نظيف، مواعينه نظيفه، مطبخه نظيف، كل حاجه يسيبها نظيفة تحسبا ان الواحد، واحنا كلنا كده، الواحد بيقول ايه؟ يعني انا لو مثلا رحت مشوار وحصل لي حاجة بره ولا مت مثلا وجم مثلا كده الناس ولو مثلا بيتي مش نظيف ولا مواعيني مش نظيفة، الست دي ايه معفنة؟ طب الست لو مثلا واحدة مثلا طلعت بره بيتها مثلا ولا قدر الله ماتت، وبعد ما يجوا يقولوا ايه المرحومه الله يرحمها دي كانت معفنه سبب مواعينها وسخ. كلنا بيجي في دماغنا نفس التفكير ده، صح ولا لا؟ صح. احنا الستات كده رخرة الواحده ممكن تبقى تيجي رايحه مشوار. انا لا مش هعمل لما اجي ايه ده. طب انا افرضي رحت مثلا المشوار ده وما رجعتش ولا حصل لي حاجه ولا هيقولوا عليا ايه؟ هيقولوا عليا معفنه؟ لا، ده انا اقوم اعمل ايه اللي ورايا عشان لو حصل لي حاجه ما تقالش عليا ان انا معفنه. المهم غسلت بقى كده العدة كلها. كان عندي عدة كتير وكان عندي حبة المواعين هما مش كتار بس هما في قرونة صغيرة كده. تحسهم ان هما كتار، بس هما حبة اطباق كده والكوبايات بقى بتاعت كوباية عصير والشاي وقهوة والكلام ده كله. تمام. هغسلهم بقى كده واخلصهم وبعد كده اشطفهم مره واحده. تمام. انا بحب اعمل ايه؟ بحب اما اجي اغسل مواعين احط المواعين كلها في الحوض اللي عندي مثلا إيه الاطباق، اروح ماليه بها الحوض واروح غاسله الكوبايات وشطفها عليها تقوم الميه تنزل، حتى لو المواعين فيها حاجه الاقيها مبوشاها لي عقبال ما اخلصهم تكون ايه باشت. فاهمين قصدي؟ انا بحب اعمل كده. تمام. خلاص بقى خلصت المواعين حطيتهم يتصفوا. هغسل بقى الحوض بتاعي كده. الحوض بتاعي لا يقل أهمية عن أي حلة أو طبق أنا بطبخ أو باكل فيهم. الحوض ده للمواعين، مش للمواعين بقى، للمطبخ فقط. أغسل فيه خضار، أغسل فيه مواعين، أغسل فيه أي حاجة تخص الأكل. ممنوع نغسل إيدينا، ممنوع نغسل وشنا، ممنوع نتمضمض. الواحد بيشوف ناس الحوض بالمطبخ عامل زي حوض الحمام، يغسلوا ايديهم ووشهم وبعد الاكل بيغسلوا ايديهم ويتمضمضوا القرف ده. انا الحوض بالنسبه لي كانه حله بطبخ فيها، اللي هو ما ينفعش حد لا يغسل ايده فيه ولا يغسل وشه فيه ولا الكلام ده كله. ممنوع منع باتا في حوض الحمام وفي حوض المطبخ. حوض المطبخ ده زي ما اقول لكم لازم يبقى نضيف وبيلمع وبيبرق زي ما انتم شايفين كده اهو. تمام. تمام. خلاص خلصنا كده الحوض وخلصنا المواعين بتاعتنا. كده انا نفسيتي بقت في السما. طالما انا خلصت المواعين ووصلت للحظه دي انا كده يعني يعني ولا الارض ولا السما ساعيني. فاهمين قصدي؟ خلاص خلصتهم. اروح بقى كده على الرخامه كده انا كنت لازقه عليها اللزق اللي هو الحراري ده. بس انا عن نفسي ما باجي اقطع حاجه يا اما بقطعها على بلانشة يا اما بقطعها على اي حاجه، بس مش بقطعها على الرخامه. ولادي بقى الله يبارك لهم كده، الله يبارك لهم، اي حاجه بيروحوا جايين مقطعينها على الرخامه كده فبيقطعوا الستيكر زي ما انتوا شايفينه كده. هو لو انت حطيتيه ومحافظه عليه بيبقى حلو وتمام معاكي وبيلزق وجميل، لكن ان انت تعملي حاجه وتيجي تقطعي كده ويبوظ بالشكل ده هو ده بقى اللي مش جميل خالص. فانا شويه كده ان شاء الله وهشيله
واحط غيره او ما احطش. البوتاجاز عندي كان نظيف، يعني البوتاجاز لازم يتغسل كل يوم. برضو البوتاجاز لا يقل اهمية عن اي حاجة من حاجاتك، اللي هو لازم يتغسل كل يوم. يعني تغسيل المواعين يبقى تغسيل البوتاجاز معروف. عيون البوتاجاز اللي عندي بقالها شويه ما غسلتهاش، عايزه كده اجيب لها، اعمل لها كده خلطه حلوه واغسلها كده وانضفها بيها. بس البوتاجاز كنظافه هو نظيف زي الفل، زي ما انتم شايفين بقى كده اهو، ولا فيه بقع ولا فيه حاجه لازقه فيه ولا اي حاجه، اهو نظيف. يعني الحمد لله. تمام. خلصت غسلت الرخامة غسلت الرخامة، نشفتها، غسلت البوتاجاز، نضفته، والمواعين مغسولة والحوض بتاعي مغسول. فاضل ايه؟ فاضل بس ان انا هشيل السجادة كده وهنفضها وهكنس، مش حتى مش هي حتة صغيرة، اي نعم انا مش همسحها. بكرة بقى ان شاء الله هنشيل الفرش كله بتاع الشقة ونمسحها ان شاء الله مع بعض. زي ما قلت لكم كده انا كنست ونفضت حته السجاده الصغيره دي وفرشتها، وخلاص كده خلصت المطبخ بتاعي. الراحه النفسيه بالنسبه لي هو مطبخي. تمام. المصفى الزرقاء دي فيها كوبايه، انا هطلعها فوق وخلاص كده يبقى الرخامه بتاعتي فاضيه وحوض نضيف ومواعيني مغسوله بوتاجاز نضيف. انا طالما مطبخي نضيف يبقى نفسيتي 100 فل و14. الزرعه دي برضو انا حطيتها هنا، كنت حطيتها في الصاله بره، كنت مصوره لكم قبل كده، بس بحب احطها في كل في كل مكان شويه. تمام. بعد كده بقى خلصت المطبخ، يبقى ادخل على الحمام. تمام. بحب مثلا المطبخ والحمام مع مثلا مع حاجة تانية في يوم. ممكن يعني برضو في يوم كده ابقى بعمل كل حاجة برضو مع بعضها، بس ساعات ببقى مقسماه وساعات ببقى بعمل كل حاجة او كل حاجتين في يوم. مثلا بطبخ الحمام مع مثلا اكل النهاردة مع مش عارف كده. ممكن مثلا الصالة مع المواعين مع، يعني بحب كده اقسم الدنيا. وساعات ساعة ما تجيلي الجنونة كده بعمل كل حاجة مع بعضها. يعني ممكن اشيل الفرش بتاع الشقة كله واروق المطبخ والحمام والصالة واكنس السلم من فوق مع المدخل مع، بعمل كل حاجة مع بعضها. يعني الواحد كده ساعات بيهف كده كيف ان هو يقلب الدنيا كده ويشقلبها في يوم واحد. وساعات تحب يقسم على حسب برضو راحة الواحد ونفسية الواحد، واذا كان الواحد مثلا، الواحد اصلا بيبقى قايم من النوم اللي هو انا مش عايزه اعمل حاجه النهارده، انا مقفول، انا مش عارفه كده يعني. المهم اول حاجه بدات بيها الحوض. اول حاجه انا ببدا بيها الحوض، مش الحوض بقى اللي هو الحنفيات. تمام. بنفس السلكه اللي انا كنت بغسل بيها المواعين وغسلت بيها البوتاجاز، هغسل بيها الحوض كده والحنفيات. انا غسلت الحنفيه اول حاجه وبعد كده رحت غسل الحوض. بس كان المفروض ان انا اغسل الحنفيه بتاعه ده اللي انا بعمله في العادي، يعني بغسل الحنفيه بتاعه الحوض وبعد كده بغسل الحنفيه بتاعه الدش وبعد كده بغسل الحوض. بس المره دي مش عارفه ليه نسيت، غسلت الحنفيه بتاعه الحوض ورحت غسل الحوض. ما ينفعش بقى اروح اغسل الحنفيه تاني، لا رحت جايبه بقى الفرشه ورحت غسل الحنفيه بتاعه الدش، غسل حنفيه الدش. تمام. واللي انا كنت بغسل بيه ده كده هاربك بجيبه سايب. عايزه اقول لكم حلو قوي قوي قوي. بتوع المنظفات حاليا بقوا بيجيبوا هاربك وبرسيل جل وكلوريكس والحاجات دي كلها بقت بتيجي سايبه. كده احنا ضامنين ان هي صناعه مصريه مليون المية. تمام. وبس بصراحه يعني وجودتها حلوه قوي، يعني مش هقول لكم ان هي يعني حاجات سايبه كده الجوده بتاعتها مش حلوه، لا الجوده بتاعتها حلوه قوي وبتنضف وتحفه قوي. وحتى بغسل بيه البوتاجاز والحواض بيخليه فله. تمام. بعد كده بقى رحت دلقه منه على على القاعده كلها كده، كلها يعني. ورحت بقى ماسكاها كده حدتك بتتك، رحت منضفاها زي ما انتوا شايفين كده اهو. وبرده الحمام طول ما هو نظيف تحس كده ان الواحد كده داخل الحمام بنفس، غير بقى ما يكون مثلا مش نظيف تحس ان الواحد مش عارفه. عايزه اقول لكم عامه يعني ان طول ما البيت نظيف او المكان اللي انت قاعده فيه نظيف، حتى لو عشه، ممكن تبقي قاعده في عشه بس حاطه لها ستاره حلوه، فرشه قياس نظيف او حلو،
حاطه مثلا ترابيزه كده، حاطه عليها زهريه ورد صغيره كده، مش عارف، تحسي ان انت اصلا مديه روح للمكان، والمكان نظيف، تحسي ان انت عايز تقعدي فيه احسن عندك كده من قصر ولا من فيلا. والله العظيم اقسم بالله انا بتكلم بجد. المكان مهما كان، لو مثلا لو حتى لو مكان معمول بالطوب اللي هو الني، او الطوب اللي هو كان الطين زمان ده، بس انت منظماه وفرشاه حلو ومروقاه، بتحسي ان انت عندك كده راحه نفسيه ورضا واقتناع كده. احسن من ما تكوني قاعده في فيلا ولا في قصر ولا في حاجات في مكان فخم يعني. فاهمين قصدي؟ بس كده بقى خلاص خلصت الحمام ونشفت، غسلت ارضيته ونشفتها، بس معرفش الفيديو ما كانش بيصور ليه. المهم خلصت الحمام كده ونشفته. وهنا بقى كنا لبسنا عشان رايحين فين؟ رايحين عند امي. خلاص كده لبسنا، والتوك توك احنا كده مستنيين التوك توك. هنا بقى بحضر الشنطه بتاعتي. الشنطه بتاعتي فيها ايه؟ فيها هدوم ولادي، وفيها هدوم ليا، كل واحد بيبقى مثلا ليه غيار. البنت الصغيرة يبقى لها مثلا غيارين. كانت حاجة باظت هدومها كده، بيبقى معانا هدوم ان احنا هنغير وكده. معانا مثلا حاطة فيها البوك والتليفون والفرشة. بروح هناك بصرح بناتي. ايه تاني؟ الشاحن. تمام. بس خلاص كده. يلا بقى عشان التوك توك جه. هنا كنت بقول لهم ايه ده؟ مين اللي قطع السوسته دي؟ اتفوجئت ان هي اتقطعت. فقلت خلاص، ودي كده كانت مقطوعه، فقلت انا هجيب لهم بقى سوستتين واركبها، عشان دي انا بحبها يعني ايه، حجمها متوسط، مش اللي هو كبير قوي، مش اللي هو صغير يعني، بتاخد الحاجه بتاعتي. هنا تمام. بقى كنا وصلنا، رحنا بقى كده عند امي، و بنسلم بقى كده على اختي وعلى امي بالاحضان بقى وبوس وكده، مع اننا بلد واحده يعني. بس بقى لازم بقى كده نحب بقى بعض كده ونبوس بعض كده زي ما انتم شايفين بقى كده. عملت لنا بقى النهارده فطير فلاحي. طبعا احنا من منوفية، مشهورين بالفطير الفلاحي بقى والحاجات الفلاحي. لقيتها عامله لنا ما شاء الله كده شويه فطير زي العسل، وجبنه بقى، وجبنه وطحينه وعسل، وعايزه اقول لكم كان شويه فطير ما شاء الله تحفه تحفه تحفه. هنا بقى كنت بدوق كده الفطير، وعايزه اقول لكم كان عاجبني جدا. بصوا طبقاته عامله ازاي، وهو شكله اصلا يعني بيحكي، ما مش محتاج كلام كتير. وقضينا بقى اليوم ولحد بالليل، وبعد كده مشينا. اتمنى ان الفيديو بتاع النهارده يكون كان خفيف كده وظريف وعجبكم، واشوفكم ان شاء الله فيديوهات تانية كتير. اتمنى تحطوا لي لايك وتكتبوا لي كومنت ويعملوا لي شير كتير للفيديوهات، واشوفكم في فيديو جديد. مع السلامة.